ليلة فوزي وهي أخت الفنان محمد فوزي كانت واحدة من أجمل نجمات السينما المصرية في عصرها الزهبي ومميزة بجمالها الأوروبي وموهبتها الكبيرة أما أنور وجدي فكان من أبرز نجوم السينما وواحد من أعظم المنتجين والمخرجين في مصر كلها ورغم أن قصص الحب في الوسط الفني دايماً بتكون مليانة دراما وتحديات لكن قصة حب ليلة وأنور كانت خاصة جداً لأنها ابتدت بحلم وانتهت بكابوس العلاقة بالليلة فوزي وأنور وجدي ما كانتش علاقة جديدة في الحقيقة أنور وجدي كان بيحب ليلى من وقت طويل قوي لكن الظروف ما جمعتهمش في البداية أنور كانت جاوز قبل كده من الفنانة الكبيرة ليلى مراد ودي كانت واحدة من أشهر الزجات في الوسط الفني كله لكن بعد طلقوا من ليلى مراد اتجدتت علاقته تاني بليلة فوزي واللي كان بيعتبرها الحب الحقيقي في حياته في الوقت ده أنور كان في قمة نجوميته وشهرته وليلى فوزي كانت برضو فأوج جمالها وتقلقها الزواج بينهم حصل بسرعة جديدة والجميع كانوا بيتوقعوا أن دي هتكون واحدة من أنجح قصص الحب في الوسط الفني لكن الرياح جاءت بما لا تشتهي السفن بعد فترة عصيرة جدا من الجواز أنور واجدي اكتشف أنه مريض بمرض خطير في الكلا وكانت كمان دي صدمة كبيرة قوي الأنور وكمال لحب عمره ليلى فوزي وبدل ما يعيشوا حياتهم كأي زوجين في شهر العسل وجدوا نفسهم في معركة صعبة جدا مع المرض أنور واجدي اضطر أنه يسافر لفرنسا عشان يتلقى العلاج وليلى كانت دايما معي بتسنده في كل خطوة لكن المرض كان شديد جدا وحالة أنور كانت بتسوه بسرعة وليلى اللي كانت بتحبه بجنون لاقت نفسها فجأة في موجهة الحقيقة المراء رغم الحب الكبير اللي كان بينهم لكن الآلم والمعاناة اللي عاشتها ليلة فوزي مع أنور خلال فترة مرضه كانت أكتر من قدرة تحملها والعلاقة انتهت بشكل حزين جدا بعد فترة قصيرة قوي من الجواز وده بقى بعد ما اضطرت ليلة أنها تتخلى عن الحب اللي جمعهم بسبب الحزن والألم اللي كان بيسيطر على حياتهم وعارفوا أنهم مش هيقدروا يكملوا مع بعض لأن الاتنين اتصدموا بالواقع وبدل ما يعيشوا الحلم والحياة اللي كانوا بيتخيلوها مع بعض له نفسهم بيوجهوا كبوس الواقع والطلاق حصل بهدوء ما كانش فيه مشاكل بين الطرفين لكن ليلة فوزي دايما كانت بتتكلم عن الفترة دي بحزن جديد جدا بتقول إنها كانت من أصعب فترات في حياتها وبعد طلاق أنور وجدي مات بسبب المرض في فرنسا ودي كانت لحظة حزينة جدا لكل الواسط الفني ليلة فوزي كانت حضرة في جناسته ورغم إن علاقتهم انتهت لكن ذكراه فضلت محفورة في قلبها وحبه كمان فضل برضو جواها وده زي ما كانت هي بتقول دايما ترجمة نانسي قنقر